قال لي اي حاجة يامرها من عندي 5 دقائق تكون عنده. قال لي لو كان قال لي بيع سيارتك وجيب لي المبلغ تاعها نبيعها ونديها له. درت فيديو تاع واحد الانسان راه عند الساحر، جا عندي ودار حجاب، قال له دير لي حجاب تاع السعادة والزهر وكذا ومنه. قعد عنده 6 شهور. البارح جا جابوا لي، قال لي يا شيخ انا هذا كذا، صارحني، قال لي رحت عند ساحر وكذا، قال لي اموري تخلطت. قلت له مثلا؟ قال لي الانسان هذا لو كان، استغفر الله يا ربي، اي حاجة يقولها لي نديرها. ساحر قال لي مبالغ باهظه راني نديها له بلا ما نفيق، يعيط لي يقول لي خاصني ندي له، راني نسلف ونعطيه. ولا يخدم عليه. قال لي ملي، قلت له وقتاش هذا؟ قال لي عندي 6 شهور من اللي درت هذا الحرز هذا. قلت له اعطيني. فتحته، كيف فتحته كي قريت وليت نضحك. قلت له هذا داير لك سحر خضوع. الخضوع. سحر الخضوع، باه يولي هذا انسان خاضع لاوامر هذا الساحر. ما دارلوش باش يدير له الزهر. ما دارلوش الزهر، خاطر داير اسمه ذاك الساحر. قلت له اسمه؟ قال لي فلان اسمه فم ابن كذا ابن كذا، وداير له سحر الخضوع. يعني الساحر هذا كتب اسمه هو؟ اسم الساحر هو واسم اللي راح يسحر. شوف كيف. ودار له سحر الخضوع باه يجذبوا بليه. قال لي اي حاجة يامرها من عندي 5 دقائق تكون عنده. قال لي لو كان قال لي بيع سيارتك وجيب لي المبلغ تاعها نبيعها ونديها له. يعني الناس هذوما اللي يروحوا عند يعني الساحر ماشي دائما يدير لك امور راك تحوس عليهم انت، يخدم مصالح نتاعو اولا باش يخدم لك مصالح نتاعو، اذا كانت حقيقة واش راهم يهضروا، خاطر نصهم تزييف وكذب. اسمح لي شيخ، كاين ناس اللي يديروا هذه الامورات وما تبالهم ما يتمشى لهم، est-ce كاين عواقب ومن بعد؟ اكيد. اللي هي؟ هذا شر، وهنا راك استعنت بشياطين. وشياطين عندها مده، دوك شيطان يطيحك في 70 حاجة تاع خير بيطيحك في حاجة تاع الشر. ما يعيا ما يكره ما يفشل. صحيح، اعطيني la finition تاعو من بعد كيفاش. قلنا ذاك السحر. اكيد معيشة ضنكا. نعم، شوف اليوم راهو مليح، غدوه راهو مليح. نحكي لك.